أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله. ربنا ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
وتوفنا مع الأبرار
إنك لا تخلف الميعاد لا